السلام خوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غنديرو réaction على لاعب الرجاء الجديد اسماعيل خافي. ما تنساوش ديك like، abonner، واللي كيشوف قناة اول مرة يهبط يدير like، abonner. يلا نبداو. شوفوا الخوت، هاد الراس اللي ضرب، هو لاعب معروف عليه كيضرب بالراس مزيان وكيدي بلاصة مزيان. شوفوا، كيعرف يدي بلاصة، والصراحة كتبان لي صفقة مزيانه. شوف assist اللي عطى. درنا الاحصائيات ديالو هذا الموسم، المواسم اللي فاتوا، درنا التعريف ديالو. راه لحنا الفيديو، دخلوا تفرجوا فيه. شوف، كيضرب بالراس، كيعرف يدي بلاصة مزيان. الحاجة اللي عجبتني فيه انه بدنيا مزيان. كي شوف والله شاد ال assist، شاد زوين ال assist، assist واعر. شوف شوف، كيعرف يقلب، كيعرف يراوغ، كيعرف كيعطي assist. هاو عاود كيضرب بالراس، كيعطي assist ات، كيعرف حتى يقلب. لاعب مزيان الصراحه، انا عجبتني الصفقه. لاعب بديل مزيان، خاص دابا غير مهاجم اجنبي اللي قريب يسينيو معاه، وحنا عندنا جوج مهاجمين هنا. واخا يبانو لكم بيوتا عيانين، ولكن راه كيعرف يدي بلاصة ليه. شو كان غيقلب ciseaux، كان غيقلب ciseaux، كيضرب ciseaux ات تاهو. خوت، راه واخا يبان لكم كيماركي كرات الشيطين، ولكن راه كيعرف يدي بلاصة ليه. شوف اول assist، ولكن ضيعوا هاد الحمار هذا. خوت، قلت لكم اللي عجبني فيه انه كيعرف يضرب بالراس مزيان، كيعرف بدنيا مزيان. سير جول اللي ديالو هادي، دي ما يحتاجش شي، دي ما يضيعهاش. واخا كيماركي كرات الشيطين، ولكن راه كيدي بلاصة ليه مزيان الصراحة، كيدي بلاصة مزيان. قلت لكم اللي عجبني فيه بدنيا واعر، بدنيا مزيان، السيد صحيح، كيتقاتل مع مدافعين. واخا في الدوري الكويتي، واخا كيلعب في الدوري الكويتي، ولكن مهاجم مزيان. شو هاد ال assist اللي عطا، صراحة شيرة مزيانه، ولكن ما كاينش عندو الزهر هاد اللاعب. سير خوت، راه كيضرب بالراس هادشي.